السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا لا ليكتور اللي عندكم في لاباج 183. غادي نشوفوا الصفحه 183 عندكم فيها ايفالواسيون سانتي مالادي في لونيتي 6. الوغ كيف ما العاده غادي نقراو النص وغادي نشرحوه بالعربيه. باغ لا سويت غادي نجاوبوا على الاسئله اللي عندكم في كومبريهنسيون ديكري. فوالا. الوغ لو تيتر ديال هذا النص عندكم هو لا سونتي اي لو سبور. لا سونتي قلنا هي الصحه ولو سبور هو الرياضه. سي بون، يعني العنوان النص غادي يهضر لنا على الصحه والرياضه. الوغ بوركوا مونجي. بوركوا كتعني ليا هي لماذا. فاش كنبغي نسول شي واحد على شي حاجه كنقول ليه بوركوا مونجي. الوغ هنا علاش كناكلوا، يعني هاد لو باراغراف اللي غادي يكون عندكم تحت من هاد بوركوا مونجي غادي يعطيكم السبب علاش الانسان كياكل ولا علاش هو بحاجه للاكل. Alors ton corps a besoin de nourriture pour avoir de l'énergie et de la vitalité. Ton corps. Alors هنا كيهضروا معاك انت ولا معاك نتيا اللي كتقرا في هذا النص. قالوا لك باللي لو كور يعني الجسد ديالك. لو كور هو الجسد. a besoin كنقولوا quelqu'un il a besoin يعني شي واحد هو محتاج. Le corps a besoin يعني الجسد محتاج de nourriture. Alors la nourriture هي الماكله، الطعام اللي كناكلو، الماكله اللي كناكلو pour avoir de l'énergie et de la vitalité. علاش كناكلو باش كتكون عندنا الطاقه ولا فيتاليتي هي الحيويه. فاهمين؟ يعني الواحد فاش كيكون نشيط هذا كيكون بفضل الطاقه اللي كتجينا من الماكله اللي كلينا. Alors l'alimentation saine, équilibrée et en ration suffisante lui évite toute carence en vitamines, en calcium, etc. et participe à son bon développement. شنو قالوا لكم هنايا؟ شنو هي l'alimentation؟ Alors l'alimentation هي التغذية. واحد التغذية اللي كتكون سانية صحية، équilibrée متوازنة. يعني واحد التغذية الماكلة اللي كنكونوا كناكلو إلا كانت صحية ومتوازنة et en ration suffisante. ration c'est-à-dire الحصة الماكلة اللي كناكلو ولا لو بلا اللي كناكلو، يعني فوالا الحصة الطرف. en ration suffisante lui évite toute carence en vitamines. éviter كنقولوا éviter quelque chose يعني كنتفاداو شي حاجة. يعني فاش كناكلو يعني التغذية ديالنا فاش كتكون صحية ومتوازنة كتخلينا نتفاداو لا كارونس en vitamines يعني النقص في الفيتامين وفي الكالسيوم. et participe à son bon développement. Alors le développement كنقولوا par exemple un pays est développé يعني واحد البلد متطور. هنا كنهضروا على لو ديفلوبمون ديال لو كور، يعني ديفلوبمون ديال الجسم ديالنا. ملي كنكونوا كناكلوا واحد الماكله صحيه ومتوازنه هذا الشيء كيساهم لينا في يعني التنميه ديال لو كور. يعني هنا هذا الباراغراف اللي قرينا الاول جاوبوا لكم على السؤال ديال علاش الجسم في حاجه للماكله. وهنا نعطيكم واحد نصيحه بالنسبه للوليدات اللي تيمشيو للمدرسه بلا فطور. هذا كيمكنهم انهم ما كيركزوش بزاف في الدراسه ديالهم، وحتى ما كتكونش عندهم الانرجي ولا فيتاليتي. كتلقى مثلا شي واحد جاي للمدرسه بلا فطور غالبا ما كيركزش مع الاستاذ، وحتى في الاستراحه ما كتلقاه ما كيتحركش بحال الدراري الاخرين. الوغ الفطور هو شي حاجه مهمه اللي خصكم ضروري تاكلوها. ندوزو دابا pourquoi bouger. الوغ علاش حنا محتاجين دو بوجي. كنقولوا بوجي هي كنتحركوا، ستادير علاش فاش كنوضوا الصباح كنتمشاو كنخرجوا كنمشيو لهنا كنجيو لهنا، يعني اون بوج كنديروا الحركات. Alors ton corps a également besoin de bouger pour rester en bonne santé et éviter tout risque de maladie. عاوتاني هنا كيتوجهوا ليك انت ولا انت اللي كتقرا في هذا النص. قال لك ton corps يعني الجسد ديالك، لو كور هو الجسد. ton corps a également besoin de bouger. قلنا في الاول لو كور محتاج ياكل، il a besoin de nourriture. وعاوتاني لو كور il a besoin شنو هو في حاجه de bouger، ضروري خصو يتحرك pour rester en bonne santé et éviter tout risque de maladie. يعني الجسد في حاجه يعني باش يتحرك باش يبقى في صحه جيده. حنا كنتحركوا باش كنبقاو في صحه جيده. et éviter قلناها قبيله هي كنتفاداو ولا كنتجنبوا tout risque de maladie، يعني
اي ريسك ديال اننا نتصابوا بشي مرض. L'activité physique, qu'elle soit individuelle comme la marche, la course, la natation ou collective comme le basketball, le football, etc., améliore ta santé et apporte à ton corps de nombreux bienfaits. Alors, نشرحوا هادشي ونكملوا. L'activité physique يعني النشاط الجسماني فاش كتحرك وكدير شي حاجه بالجسد ديالك. اكتيفيتي فيزيك بحال دابا فاش كتكون كتفكر، هنا كدير مجهود عقلي، ما كديرش مجهود بدني ولا جسماني، فاهمين؟ فاش كتكون كتفكر في شي تمرين ولا كتفكر في شي حاجه، ماشي الجسد اللي كيخدم، مي سي بلوتو الدماغ اللي كيخدم، فاهمين؟ هنا كنهضروا على لو كور، يعني لاكتيفيتي فيزيك فاش كدير شي حركه جسمانيه ولا فاش كدير شي حركه بلو كور ديالك. Alors l'activité physique, quelle que soit individuelle, comme la marche, la course, la natation. يعني فاش كنديروا شي نشاط جسماني سواء كيكون individuel. شنو هي individuel؟ يعني على انفراد ولا منفرد ولا كديروا بوحدك. شي حاجه individuel يعني كديرها بوحدك. شي حاجه كديرها بوحدك بحال كوم هي بحال لا مارش، باش كتكون كتمشى بوحدك، هذا كيتعتبر اون اكتيفيتي فيزيك. ولا لا كورس مثلا فاش كتكون كتجري، حتى هذه كتكون كتجري بوحدك كتعتبر انديفيدويال يعني كديرها بوحدك. لا ناتاسيون اللي هي السباحه، عاوتاني حتى السباحه فاش كتكون كتعوم سواء في البحر سواء في لابيسين كتكون كتعوم بوحدك، هادو كيتعتبروا دي زاكتيفيتي انديفيدويال يعني كديرهم بوحدك على انفراد ولا انفراديين ولا منفرده ولا شي حاجه بحال هكا. او كوليكتيف هي جماعيه كوم لو باسكيتبول فاش كتكونوا كتلعبوا مثلا الباسكيت ولا الفوتبول ولا الكره ديال القدم. هنا كتكونوا كتلعبوا اون ايكيب، مثلا فاش كتكون لاعب في فرقه، بالنسبه للدراري اللي كيكونوا كيلعبوا كره كتكون لاعب في فرقه، هنا ما كتكونش لاعب بوحدك، هنا كتسمى اون اكتيفيتي كوليكتيف يعني جماعيه اكسيتيرا. فوالا كاينين رياضات اخرى اللي كيتلعبوا جماعيين. améliore ta santé et apporte à ton corps de nombreux bienfaits. يعني فاش كتكون انت كدير هذا النشاط الرياضي ولا هذا النشاط الجسماني améliore ta santé يعني هذا كيعود لينا بالنفع على الصحه ديالك. et apporte à ton corps de nombreux bienfaits، وهذا الشيء كيرجع على الصحه ديالك بدي بيانفي يعني بشي حوايج زوينين. بحالاش؟ بحال لوندورانس. اشنا هي لوندورانس شرحها لكم. L'endurance هي capacité de supporter un effort durant une durée prolongée. Endurance شنو هي؟ c'est-à-dire كتقدر انك تحمل واحد المجهود لفتره كبيره ولا لفتره ممتده، فاهمين؟ بحال دابا فاش كتكونوا كتلعبوا كره كيمكن لك تبقى تلعب ساعه، هذه هي لوندورانس. c'est-à-dire كتحمل انك دير واحد المجهود لواحد الفتره ممتده ولا واحد الفتره طويله. لا فيتاليتي هي الحيويه، كتكون نشيط وحيوي. بون اوكسيجيناسيون حتى يشرحوها لكم، قالوا لكم لو فيت دو ريسبيري دو لير فري. اوكسيجيناسيون يعني فاش كنستنشقوا واحد الهواء اللي هو نقي. سوليديتي دي زو، سوليديتي يعني لي زو هما العظام، كتكتب لكم او اس كتنطق دي او، فاهمين؟ العظام هما دي زو، وواحد العظم كيتنطق ان نوس. الوغ عقلوا عليها، كنقولوا ان نوس ودي زو هما العظام، يعني العظام ديالك كيكونوا صحاح، كيكونوا سوليد، كيكونوا قاصحين. فورس مسكولير، لا فورس مسكولير انا عندكم مسكل هي ريلاتيف او مسكل، فوالا يعني لي مسكل العضلات كيكونوا حتى هما فيهم واحد لا فورس، فيهم واحد القوه. بون هومور يعني كيكون المزاج ديالك مقاد مزيان. ميور سوميي اي بيرفورمانس سكولير، ميور سوميي يعني كتنعس مزيان، كتنعس في الوقت وكتفيق في الوقت وكيكون النعاس ديالك مقاد. اي بيرفورمانس سكولير، لا بيرفورمانس هنا كيعنيو ليكم بها لا ريوسيت، c'est-à-dire فاش كتكون كتمارس الرياضه وكتحرك tu bouges وهذا يعني كيمكن لك تنجح في الحياه الدراسيه ديالك. C'est pour toutes ces raisons qu'il faut pratiquer une activité sportive et éviter les longs moments passés devant l'ordinateur ou la télé. Alors هنا شنو قالوا لكم؟ pour toutes ces raisons يعني لهاد الاسباب اللي ذكرنا كاملين، يعني المنافع ديال هادشي اللي قلنا. c'est pour toutes ces raisons qu'il faut pratiquer une activité sportive. هادشي علاش خصكم ضروري تمارسوا شي نشاط رياضي، سواء لا مارش سواء لا مارش سواء الباسكيت، يعني نتوما اختاروا الرياضه اللي كتعجبكم ومارسوها.
et éviter les longs moments passés devant l'ordinateur et la télé. وخصكم obligatoirement تفاداو الاوقات يعني تجلسوا بزاف ديال الوقت قدام التلفازه ولا قدام l'ordinateur ولا قدام لي جو اللي كتكونوا كتلعبوا. alors حاولوا تعوضوهم ب une activité sportive. فوالا هكا غادي نكونوا شرحنا النص. ندوزو دابا الكومبريهنسيون دو ليكري. نشوفوا دابا السؤال الاول شنو عطاوكم فيه. عطاوكم quel est le titre de ce texte يعني شنو هو العنوان ديال النص. هذا السؤال سهل. يعني العنوان ديال النص كيكون عندكم ديما في الفوق كيكون عندكم هنايا العنوان كيكون في الفوق ديال النص. يعني غادي تكتبوا لو تيتر دو سو تيكست اي وتشوفوا العنوان اللي عندكم الفوق. هنا العنوان اللي عندنا هو لا سونتي اي لو سبور. لا سونتي اي لو سبور. فاهمين؟ السؤال الثاني دو est-il extrait. دو est-il extrait. بالنسبه لهنا عندكم سؤال داروا لكم هاد لانفيرسيون بحال هكا. يعني الا غادي ديروا الجواب اش كديروا il est extrait de. دو يعني منين جبدناه لا فورمول ولا كيفاش كتكتبوا الجواب كديروا il est extrait de. وديما ملي كيعطيكم المصدر ديال النص كيكون لتحت كيعطيكم الكاتب كيكون هنا ومنين تجبد لينا. الوغ هنا ها منين جبدناه pour une meilleure santé. alors il est extrait de وغاديروا دو بوين وتكتبوا pour une meilleure santé. نشوفوا دابا السؤال الثالث. قالوا لكم combien y a-t-il de parties dans le texte. هذا الجزء الاول. الجزء الثاني quels sont les intertitres. combien هي شحال من بارتي كاينه في النص. هنا بلا ما تقراو النص خصكم تجاوبوا على هذا السؤال هذا. رغادي غير فاش كتشوفوا بحال هكا كتلقاو بلي عندكم جوج ديال لي بارتي. ها هي لا بارتي الاولى وهذه لا بارتي الثانيه. ها الجزء الاول ولا باراغراف الاول وهذا الباراغراف الثاني. فاهمين؟ يعني عندنا دو بارتي. ومن بعد قالوا لكم quels sont les intertitres. يعني شنو هما العناوين اللي كاينين تحت من العنوان الكبير. عندها هو ils sont gras. عندكم pourquoi manger و pourquoi bouger. alors il y a غادي نقولوا il y a شحال عندنا قلنا il y a deux parties. تقدروا تكتبوها كجوج ولا تكتبوها بحال هكا deux parties dans le texte. هذا الجزء الاول قلنا ديال السؤال. quels sont les intertitres. شنو هما les intertitres. alors les intertitres sont كتحيدوا هاد كيل ديال السؤال وكديروا sujet plus verbe. alors les intertitres sont عندي pourquoi manger. الاول عندك فيه pourquoi manger والثاني عندكم فيه pourquoi bouger. voilà. pourquoi bouger. alors هنا سولكم قالوا لكم de quel type de texte s'agit-il. يعني في هذا النص هذا اش من نوع هذا النص. واش النص كيوصف لكم واش هذا سي ان تكست ديسكريبتيف لا واش كيعاودوا لكم هنا مشيت طلعت للجبل ونزلت هذا لا سي ان تكست بلوتو explicatif يعني كيشرحوا لكم. alors le type de ce texte là ce texte est de type explicatif. ندوزو دابا السؤال الخامس pourquoi faut-il manger. علاش خصنا ناكلو. هذا السؤال هذا وهذا الاجوبه ديالهم هذا الخامس والسادس الاجوبه ديالهم عندكم في النص. علاش خصنا ناكلو ها هو pourquoi faut-il manger. عندكم هنايا encore قلنا a besoin de nourriture pour. ها هي on doit manger pour avoir de l'énergie de la vitalité. قلنا هادي وشنو قلنا مازال قلنا que هايا lui évite toute carence en vitamines وقلنا il participe à son bon développement. عندكم ثلاثه ديال هادو. عندي هادي avoir de l'énergie de la vitalité وعندي évite toute carence vitamine ou calcium ou participe à son bon développement. alors هنا j'ai pas assez d'espace غادي نجاوب لكم في الورقه. alors غديروا il faut manger car ولا
parce que l'oula قلنا que le corps a besoin de nourriture pour avoir de l'énergie, pour avoir de l'énergie et de la vitalité. Le corps a besoin de nourriture pour avoir de l'énergie et de la vitalité. يعني le corps حاجة للأكل علاش باش تكون عنده الطاقة والحيوية. وكاين عاوتاني الحاجة الثانية قلنا éviter, voilà, cela évite ou là, cela permet d'éviter toute carence en vitamines. Alors غتكملوا toute carence en vitamines حتى الكالسيوم. تفهمنا؟ وعندكم manger équilibré عاوتاني. Manger équilibré participe au bon développement du corps. Alors هذا السؤال الخامس فاهمين؟ قلنا راه الأجوبة ديالهم عندكم في النص. Le corps a besoin de toute nourriture de nourriture pour avoir de l'énergie et de la vitalité. Cela permet d'éviter toute carence toute carence en calcium وقلنا en vitamines. وعندكم عاوتاني manger équilibré participe au bon développement du corps. السؤال الآخر اللي عطاوكم سؤال 16 cite quelques bienfaits de l'activité physique. يعني غتلقاو بلي هاد bienfait اللي عندكم هنا راه حتى هي كاينه عندكم في النص. ها هي غتقلبوا عليها غتلقاوها. قال لكم améliore ta santé, apporte à ton corps de nombreux bienfaits. ها هي عندكم endurance, vitalité, bonne oxygénation, solidité des os, force musculaire, bonne humeur, meilleur sommeil et performance scolaire. C'est bon. يعني الجواب ديال هذا السؤال 16 cite quelques bienfaits de l'activité physique. راه عندكم هنايا بلا ما نعاود نكتبهم لكم. alors تقدروا تكتبوا هادو l'endurance, la vitalité, de nombreux bienfaits هذا وتكتبوا هنايا. هذا هو الجواب. ديما الا بغيتو تقلبوا على الجواب حاولوا تاخذوا واحد الكلمه في السؤال وقلبوا عليها في النص. سي بون. فوالا الوغ هكذا غادي نكونوا وصلنا لا فان ديال لا فيديو ديالنا. جيسبر بيان انكم تكونوا استفدتوا. الا كان عندكم شي سؤال ولا كانت عندكم شي ملاحظه ولا كان عندكم شي حاجه تقدروا تخليوها في لي كومونتير.